على بالي كاين بزاف فيكم اللي ما فهموش لي راك تاع الجو دينار، بالك ميم قرا مانيوال كي يكون يلعب يتوسوس كي يجي يشري يقول بالك ماشي هكذا. ماما انا تصرالي كي نكون نلعب معكم مهدي باي مراتي مكاشلو، جيت ندير لكم بتيت فيديو اكسبليكاتيف كيفاش تلعب الجو، كيفاش تبني لي كوميرس اي سورتو كيفاش تربح صحابك. ما تدبوش على روحنا، هذاك هو الصحه. كون ما تربحش انا بيرسونيلمون ما نقعدش في الليل. هاي تبعوني طابله نوريك. اون فوا بلاصينا الطابي حطينا لي كارت، الحاجه الاولى اللي نديروها سنخيرو ان افاتار. هاوني في الافاتار دونك انا نثبت هاي طاحت لي المقروطه ونحطها في لاكاس دي با. ومن بعد قبل ما تبداو حاجه امبورطون سي دراهم، عندكم البونكي يفرسي لكم اون سوم تاع 2160 دينار هاي مكتوبه هنا. يبدا يخير 3 بي تاع 500 3 بي تاع 100 4 بي تاع 50 اي انسي دو سويت. دونك هاي ليك لا بنك، والبنكي راح يكون واحد فيكم، تخيروا واحد تحطوه هو البنكي هو يبدا يسربي لكم هو يجيري دراهم كاع لابارتي. دونك قبل ما نبداو واش نديرو، كل واحد فيكم يبدا يرمي لي دي اللي يطيح له لا بلو غران نومبر هو اللي راح يبدا الاول. دونك كوم انا راني وحدي نبدا ديراكت. 1 2 3 4 5 6 فوالا طاحت لي رويبه. نحكم لي كارت كونسيسيون ونبدا نحوس على رويبه وراي رويبه. ها ليك رويبه. دونك هنا عندك شوا سوا تشري رويبه تخلص 130 دينار ولا تحطها زونشير. لي زونشير تبداو لا سوم اللي حبيتيها. دونك سيبوزون راكم شريتو هذه الرويبه، فوالا رويبه تدي 130 دينار تعطيهم لا بنك. سيبوزون تبدا كوميرس، باش تبدا كوميرس لازم تشري لي 3 بروبريتي هذوما تاع لي 3 كولور. فهمني كاين هذوما لي 3 جون 3 فير، لازم يكون عندك لي ميم كولور في لا ميم زون. رويبه دار بيضاء باب زوار، هذا لو بتي سي ان كوميرس. ومن بعد عندك هنا هذا سي ان ريستو سي اون فيلا، وهذا الكبير كاع سي اون اونتربريز. هذه سي ليطاب الاخرى. دونك واش نديرو ان كوميرس. سيبوزون راك حاب دوكا تيفولوي، راك حاب الكوميرس هذا ترجعو ان ريستو. بور لانستون هكذا ما تقدرش، لازم تزيد تشري ان كوميرس هنا وتزيد تشري ان كوميرس هنا في باب زوار. واش دير دوكا راك حاب تيفولوي تنحي لو كوميرس هذا ولا هنا دار بيضاء تنحي كوميرس ترومبلاسيه بان ريستو. وباش تزيد تيفولوي باش تطلع فيلا باش تزيد اونتربريز تزيد دير هنايا هنا لازم يكونوا كيف كيف انسي دو سويت حتى تلحق لونتربريز. هي ليطاب فينال اللي تقدر تلحق لها. سيبوزون دوكا نقولوا طحت في سونت كوميرسيال. الوغ سونت كوميرسيال واش الرول ديالو سي لي زوت جوور كي يطيحوا في سونت كوميرسيال ما يخلصوا والو. مي اذا طاحوا في وحده من لي بروبريتي تاعك، سيبوزون عندك لي 3 بروبريتي، لو بري تاع لي زاشا راح يزيدوا ب 25. دونك عندنا هنا لا كارت دو كونسيسيون. دونك عندنا هنايا كري طون بيزنس، هذه سي لو بري دو كوميرس كيما هنا 125 لو كوميرس. حنا واش يهمنا سي سيرفيس اي اشا. سيبوزون عندك دي كوميرس، الكوميرس عليك هنا يخلص 65 دينار. اذا عندك سونت كوميرسال يزيد لك 25 دينار زياده على هاد 65. واذا باغ اكزومبل راك شاري لي 4 سونت كوميرسيو لو بري دي زاجا تاعك كاع راح يكون 100 دينار زياده. سيبوزون دوكا تلعب وطحت هنا طاكس ولا هنايا لي زامبو تخلص لا سوم اللي عندك. عندك هنا 200 وهنا 100. كاين تانيك لي بيزنس دينار بومبا ايسونس ولا صال دي فات كي تشريهم عندك هنا هاليك صال دي فات وهذا بيزنس بومبا ايسونس. كي تشريهم اللي يطيحوا عندك يخلصوا هنا بومبا ايسونس يخلصوا 100 وفي لا صال دي فات يخلصوا 200. لافونتاج تاع هاد لي بيزنس سي كي لا تشريهم في زوج سيك ما توليش تخلص لي طاكس ني لي زامبو واللي يطيحوا عندك بيان سور يزيدوا يخلصوك. بون كاين هادوما هنا باغ اكزومبل كارت مكتوب اذا طحت فيهم فوالا كارت مكتوب ما راناش لاحقين ياه تي كوميرس اور ولايه اون طون رابورتي لا سوم دو 150 دينار. راك شوف هنا تبدا تحسب بلي البيزنس تاعك بدا يكبر. وعندك تانيك اكسيون فيريتي، العب واقف جوسكا سكو تو ديباس لا كارت جور دو باي. بون انا هادي دائما نطيح لي انايا بديت نكرهها. سيبوزون دوكا راك تلعب وطحت هنا جو سوي دو باساج. هنا ما تقلقش ما صارك والو تكمل تلعب نورمال راك جوست دو باساج في لا كازال. مي او كور دو جو راك تلعب وطحت في سيرفيس ميليتار. هنا راح يبحثك ديريكت لا كازال بلا ما تخلص لي 200 دينار هذوما. دوكا باش تخرج عندك 3 سوليوشن، سوا تكون فريمون مزهور تكون عندك لا كارت هذه اينابت هنا تخرج تكمل تلعب ديالك، سوا تعاون ليكونومي تخلص 50 دينار ولا تسنى 3 تور. مي في هذوك لي 3 تور اشاك فوا عندك اون شونس تلعب لي دي وتسيي تجيب ان دوبل. كيما هنا طاح لي ان دوبل تما نقدر نخرج. سيبوزون ما طاحلكش ان دوبل طاح لك 5 نستنى صحابي يزيدوا يلعبوا تور ونزيد نعاود. لا ما طاحليش نزيد نستنى صحابي يلعبوا حتى يلحقوا التروازيام تور باش نقدر اونفان نلعب هكذا فوالا نخرج ديالك. كونسيرنون لي 200 دينار اللي قلت لكم عليها عندكم اشاك فوا ان جوور يجوز من هاد لاكاس في التور ديالو يخلص 200 دينار من لابون. دوكا وقتاش تخلص لا بارتي سي كوا لو بوت دو جو. عندنا حنا دو فان، سوا واحد يطيح فايت تحبس لا بارتي، سوا يكون واحد فيكم يطيح الاخرين كاع فايت يخرج هو لو بيزنس مان تاع لا بارتي دينار. هنا تخلص لا بارتي فوالا. شتو فينالمون ماشي حاجه كومبليكي ماشي حاجه كبيره ماش نطلعوا سارو حاجه سام. مي بيان سور لا عندكم دوط كيستيون كونتاكتينو في لاباج تاعنا انستغرام فيسبوك ولا يوتيوب اكتبوا برك دينار لو جو ليكيب كاش لو راهي هنا تريبوندي لكم واحد بواحد.
مي كان حاجه لازم نقولها لكم، اوزي ريفي.